الحمد لله بسم الله درس جديد مع dialectuto.com. بالنسبة لهذا الدرس غادي نشوفو بإذن الله لي ديكلاراسيون CSS. شنو المقصود ديكلاراسيون CSS؟ هو فقط كيفاش ناجوتيو دو كود CSS داخل ان فيشي HTML. فكاين 3 ميثود، إما par l'écriture d'un style direct ولا un style interne ولا un style externe. فغادي نكتشفوا هاد الأشياء étape par étape بإذن الله. وجا نطلب منكم télécharger le fichier déclaration css.html le site dialectuto.com. هنا ندير exécution لانشين كروم باش تكون عندنا فكره على لو كونتوني ديال لو فيشي. بالنسبه لو فيشي فيه هنايا 3 تيتر اللي هو html بموفب جمله كاملين عندهم h3 ومن بعد كاين ان باراغراف. فاول شيء غادي نبداو بلو ستيل ديريكت. سوبوزون هاد لو بروميير باراغراف بغينا نابليكيو عليه اون كولور، فغادي نجي لهنا غير في لا لين 8 فين كاين لو بروميير باراغراف وغادي ناجوتي في لا باليز عندي بير غادي ناجوتي لاتريبيو ستيل est égal ومن بعد دوبل كود غير بهذا الشكل. فهنايا تنكتب لو كود CSS، فغادي نكتب لا كولور مثلا كولور ونعطيه اون كولور بلو غير بهذا الشكل. اون ريمارك لي نون ديال لي كولور تيكونوا مكتوبين بلونجلي. انجستري actualiser وهنا درتو البال ديريكتومون تابليكي هاد لو ستيل في لو بروميير باراغراف ما تابليكاش في لي زوتر باراغراف. هذا سي ان ستيل ديريكت. بعض الأحيان تقد تكون إيجابية نخدمو بحال هكا، بعض الأحيان تقد تكون شيء سلبي. مثلا بغيت نابليكي اون كولور على كاع هاد لي h3 اللي عندي هنايا، بمعنى هاد لي تيتر html بموفب جملة، ما غاديش نخدم بان ستيل ديريكت ولكن غادي نخدم بان ستيل انترن. ليكريتور ديالو غادي يكون ما بين لو هيت في هاد المكان. فهنايا غادي ناجوتي اون باليز لو ستيل ونفيرمي لا باليز ستيل. فهنا شنو معنى هاد ستيل هنايا اوفرونت وهنايا مثلا فيرمي لا باليز ستيل؟ فقط تنقول نافيغاتور هاد المكان اللي عندي هنايا غادي يكون دو كود CSS. فغادي نافاسي هاد لي بوين اللي درت ونكتبو لو كود CSS. هنا بغينا نبدلو لا كولور ديال ليليمون h3 غادي نجيو نكتب لو سيليكتور h3 ومن بعد اكولاد اوفرونت اكولاد فيرمونت بهذا الشكل ونديكلاري بروبريتي مثلا لا كولور ونعطي اون كولور مثلا روج بهذا الشكل. انجستري غادي نطلع هذا واحد شويه الفوق وناكtualiser لا باج وهنا لا كولور روج غتابليكا في كاع هاد لي زيليمون h3 ديال لا باج. فهذا هو لو رول ديال ان ستيل انترن. بالنسبه لو ستيل اكسترن تيختلف عليهم. غادي نفيرمي هاد الاشياء وهنا غادي نمشي لو بيرو كذلك غادي ندير ريدوير نوت باد بلس بلس وعندي هنا ان دوسي سميتو ستيل اكسترن. فعندي دو باج 1 و باج 2 بحال هكا. غادي نجيب باج 1 من الفوق هنا سي بون وغادي نمشي نحل هاد لي ستيل فوس نوت باد بلس بلس بوطون دروا وهاد لي فيشي سمحوا لي فوس نوت باد بلس بلس بوطون دروا ايديتي نوت باد بلس بلس ونرجع عاوتاني ندير ريدوير وهنا باج 2 ايديتي افيك نوت باد بلس بلس. فسي بون. بالنسبه للديكلاراسيون هذا سالا لو رول ديالو غادي نفيرمي بوطون دروا فيرمي غير بهذا الشكل. عندي باج 1 هي هادي. هنا ملاحظه بالنسبه غادي نكتشفوا هاد لي فيشي باش تكون فكره واضحه عليهم. عندي هنا هاد لا باج سميتها باج 1 باراغراف ومن بعد باج 1 باراغراف غير باج 1 غير دي تيتر عطيتهم الاسم ديال باج 1. بالنسبه لا باج 2 كذلك باج 2 باراغراف لي تيتر عطيتهم لو نون ديال باج 2 باراغراف باج 2 باراغراف. لي تيتر مكتوبين في h2 ونفس الشيء بالنسبه لباج 2 مكتوبين في h2. لو رول ديال ان ستيل غادي نمشي لهنايا. لو رول ديال ان ستيل اكسترن بغيت نكتب ان ستيل اللي غادي تابليكا شنو ديريكتومون في هاد لا بروميير باج وفي هاد لا دوزيام باج، بمعنى ليفي ديالو غادي يكون في ابليكابل في لا بروميير باج ابليكابل في لا دوزيام باج. فكيفاش ندير هاد لي زيتاب؟ اول شيء غادي ندير ان نوفو فيشي هنايا ومن بعد بالنسبه لنوت باد بلس بلس غادي نديكلاري لو لونغاج غادي نخدم به غادي يكون CSS. غادي نجي فقط لونغاج وهنا لو سي ونقول ليه CSS. هذا فقط يعني خاصيه ديال نوت باد بلس بلس. فهنا بغينا نتحكموا فاش بالنسبه هاد لي تيتر باج 1 باج 2 مكتوبين في h2. غادي نجي ونقول ليه h2 بحال هكا نكتب لا ريغل بشكل عادي اكولاد اوفرونت فيرمونت لا كولور مثلا دو بوين تكون بلو فير جرين بهذا الشكل بوين فيرغول هنايا. اونجستري هاد لو فيشي CSS بشكل عادي. غادي نونجستري في لو دوسي اللي سميتو ستيل اكسترن نعطيه مثلا الاسم ديال ستيل. يمكن لكم تعطيوه اي اسم. هنا ستيل اونجستري وهنا سي بون. شنو باقي ندير لو ليان ما بين هاد لو فيشي ستيل بوين CSS مع هاد لي باج اللي عندي هنا باج بوين HTML و باج 2 بوين HTML. باش ندير لو ليان تنجي فقط ما بين لو هيت و لو هيت وتنكتب لينك هنايا وتنكمل ليكريتور. اون ريمارك ما نديرش هاد ليغور ما نديرش
بحال هكا ستيل، سمحوا لي هنايا Y تنقلب عليها لو ستيل، ونجي بحال هكا ونكتب ليكريتور دو كود هنا لا خطأ ديريكتومون ما بين لو هيد و لو هيد، تنجي وتندير لينك بما لو ليان ريل هنايا تنديكلاري كوم كوا بلي غادي تكون اون فوي دو ستيل غير بهذا الشكل. لو تيب يعني لا ناتور ديال لو تكست غادي يكون ان تكست سي اس اس، ومن بعد هنا عندي لو href بما هنا تنمشي نديكلار وتنسد هنا لا باليز لينك، وهنا تنديكلاري هاد لو ستيل اللي عندي هنا، فهما كاين في نفس الدوسي. غادي ندير ديريكتومون ستيل بوان سي اس اس اونجستري، ندير كوبي كولي لهاد ليكريتور. قبل ما ندير كوبي كولي نمشي نتيستيها. بالنسبه لهاد ليكريتور زدناها في لاباج باج 1 بوان html هي اللي عندي هنايا. غادي ناكtualiser، وهنا لاحظوا باج 1 ولات اون كولور، باج 1 اون كولور، تنقصد لي تيتر عندي اون كولور. نفس الشيء بالنسبه لهاد لاباج 2، هاد لي تيتر اللي مكتوب فيهم غير باج 2 تيتعاودوا هنايا. كذلك بغيت نابليكي عليهم هاد لو فيشي اللي سميتو ستيل.css. فاشنو غادي ندير؟ غادي نكوبي غير هاد لا لين 4 كونترول سي بلو كلافيي، ونجي لهنا ما بين هيد وهيد، وكذلك نكولي بحال هكا، وغادي نمشي ناكtualiser. ولاحظوا هنايا تابليكا فيها لو ستيل. بوان فور ديالاش مين تنخدمو بان ستيل اكسترن، بوان فور ديالو فقط غادي نموديفي لا كولور. مثلا ما عجبتنيش لا كولور فيرت، هنايا غندير لا كولور اورانج enregistrer ونجي ناكtualiser تتابليكا لا كولور اورانج هنايا. ومن بعد كذلك في هاد فين كاين باج 2 كذلك لي تيتر ديال باج 2 ناكtualiser تتابليكا لا كولور اورانج. هذا هو البوان فور ديالاش ديال لي ستيل. اون ريمارك في هاد لاباج HTML يمكن لي نخدم بلي 3 ستيل، بمعنى او ميم طون يمكن نخدم بان ستيل ديريكت، او ميم طون يمكن نخدم بان ستيل انتر، او ميم طون يمكن لي نخدم بان ستيل اكسترن. هو بلو فافورابل اننا مثلا نخدموا بلو ستيل اكسترن. علاش؟ حقاش تعطيني اون سوبليس باش يمكن لي نتحكم في كاع لي ستيل ديال لاباج بطريقه سهله.